الله نحمده دوما ونشكره على هدايته للدين إيانا وللتفقه فيه أنه نهجا به سلامة في دنيا وأخرانا يا رب صل على خير الورى وعلى جميع تبعه دين وإحسانا إلهنا إننا عبادك الفقراء طلاب علم لنا لابد أن كان وارزق بجودك يا رحمننا حكما بها نفوز ونوط ومنك غفرانا الله نحمده دوما ونشكره على هدايته للدين إيانا والصبر والحز في تعلم وذكاء وبلغة وهدى مولى ورحمانا واغفر لنا سيما للوالدين ومن واغفر لنا سيما للوالدين ومن كانوا لنا ولهذا الدرس أهوانا الله نحمده دوما ونشكره على هدايته للدين إيانا وجزل ساتدا غير ما يجزى وجزل ساتدا غير ما يجزى وجد لهم منك غفرانا ورلوانا حسن حوائجنا وامنع هوائكنا من درسنا وكنا كسلا وهد لنا سهل لنا سبل الجنات وارزقنا جوار سيدنا روحا وريحانا بمحل فضلك يا ذا الجود والكرم اسمع بجاه شفيع الخلق دهوانا لا تجعل ترسيا قيوم مندرسا بل قائما بهما كأنت ملجانا
സ്നേഹിച്ചാലും മതിയാവില്ല പൂമുത്തേ നിന്നെ. ജീവനേക്കാൾ ജീവനായി സ്നേഹിക്കാനൊരു പ്രിയനെനിക്കുണ്ട്. സ്നേഹിതാ നിൻ കണ്ണുകൾക്കെന്തൊരു സുന്ദരമാമഴക്. കൽബ് കവർന്ന സുന്ദരനിവനോ, കരള് നീ എൻ്റെ
ചിരി